الرحمن الرحيم، اتفضل يا فندم. بسم الله الرحمن الرحيم. الاستوديو دوت رقمه 626، مساحته تمام. 83 متر. غرفه وصاله. غرفه وصاله وحمام ومطبخ طبعا. تمام، ريسبشن وغرفه وحمام ومطبخ. بالظبط. طبعا زي ما حضرتك شايف كده ان الاستوديو كله شايف البحر. سي فيو. تمام. سي فيو. تمام. وبرضه شايف المشروع، يعني شايف الاثنين، حمام سباحه والبوابه ومدخل المشروع. طب نبص كده على المشروع يا فندم من هنا كده. بص حضرتك كده، ده حمام السباحه كبير. حمام سباحه كبير اهو. وبعدين قدام شويه في حمام سباحه تاني اللي هو بعد الطوب ده على طول. وبعدين البوابه ومدخل المشروع بقى خالص. حمام السباحه الثاني ده فيه اطفال وفي اطفال وكبار وجاكوزي. اطفال وكبار وجاكوزي. وده تمام. اطفال وبرده كبار. تمام. بالنسبه للجزء اللي على اليمين دوت اللي هو جنب الحيطه الخرسانيه، هنا هيبقى فيه شلال برضه، منظر كده جمالي بينزل الميه في حمام السباحه. هيبقى فيه زي شكل كده جمالي يعني. طيب بالنسبه للدور الاول اللي هو بيطل على البول على حمام السباحه. تمام. تمام. المساحات كام للشاليهات اللي تحت؟ المساحات اللي هناك دي 50 متر. 50 متر. 50 و52 اللي هو منه لحمام السباحه على طول. منه حمام السباحه. في وحدات متاحه هنا؟ في منهم متاحه. التقسيط على كام سنه؟ 3 سنين بدون فوائد. 3 سنين بدون فوائد. طب هننتهي من المشروع امتى ان شاء الله؟ ان شاء الله 6 2021. 6 2021 بأمر الله. طيب ان شاء الله باذن الله. المبنى اللي في وشنا ده، تمام، اللي في وش الكاميرا ده على طول، تمام. لسه هتبني كمان فوق لا دور ولا هو كده؟ هو تمام. خلاص كده الانشاءات كلها خلصت. يعني انا لو دلوقتي في مرحله التشطيب. يعني انا لو اشتريت الوحده اللي انا واقف هتشتغل فيها على دي الوضع القائم حاليا. هتفضل شايفه البحر زي فين بالظبط. بالكاميرا بالظبط. بالظبط. لان هو المبنى ده خلاص كده اخره السقف كده الصوره بتاعته 4 كده. تمام. تفضل شايف البحر من جميع الاتجاهات زي ما حضرتك شايفها كده. بعد كده برضه عشان تبقى شايف. هو المنظر العام احلى من الكاميرا بكتير طبعا يعني. اه. لان هنا رؤيه كامله للبحر، وهيفضل يعني اللي هياخد المنظر ده واحده دايم. واللي هياخد واحده هيفضل طول عمره شايف البحر. بالظبط. بالاضافه ان انت ليك شاطئ خاص للموقع. وفي شاطئ خاص كمان في شاطئ خاص. اللي هو في وشنا على طول ده. بالظبط. في كام اسانسير يا فندم في المبنى؟ كل مبنى فيه اسانسير. يعني احنا عندنا 6 مباني، يعني عندنا 6 اسانسيرات. تمام. طبعا كل اسانسير جنبه غرفه الخدمات بتاعته والسلم طبعا. كل اسانسير جنبه غرفه الخدمات بتاعته بالظبط. والسلم. غرفه الخدمات دي هتبقى فيها العدادات بتاعه الكهرباء والهاوس كيبنج بتاع المشروع. تمام. وفي جراج، ما كناش عن الجراج. في جراج برضو بيخدم المشروع. تمام. بس دوت ملوش علاقه بالوحده. الجراج بتشتريه او بتاجره بخلاف الوحده، ملهاش علاقه ده اختياري. ده اختياري. عايز تشتري اشتري، عايز تاجر اجر براحتك. تمام. مش عايز خالص برضو براحتك. طيب التسليم متشطب ولا على طوب؟ لا متشطب. متشطب. بتجيب العفش بس على المفتاح. على المفتاح. طب في بنعمل اوبشن كمان لو انت حابب، احنا ممكن نفرش. نفرش كمان. يعني احنا ممكن نفرش، وطبعا ده هيزيد شويه في المبلغ يعني. ممكن نعمل لك الفرش الاوروبي، نديك مثلا نماذج وانت بتختار منها نموذج بنعمله لك حسب اختياره هو. بالظبط. مش عايز برضه انت حر. وجنبك هنا على طول فندق شيراتون كام تشطيب كده مثلا؟ وفندق ماريوت. حسب تشطيب قد ايه وقت عشان تتقفل كله. ان شاء الله 6 2021. الموقع من وسط مدينه الغردقه، يعني احنا هنا مش باطراف المدينه. هو تشطيب بس. جنبك هنا على طول فندق شيراتون الغردقه، اشهر فندق واقدم فندق في الغردقه، وجنبه على طول فندق ماريوت. دي فلوس كتير. تمام. ايوه مش باينه للاسف. ما لسه ما حصلش الفلوس دي لما طب نشتغل. بالظبط. نظام التقسيط يا فندم هندفع كام في الاول ونقسط؟ بتدفع 25%. تمام. والباقي على 3 سنين بدون فوائد. ندفع 25% والباقي على 3 سنين بدون فوائد. لو حضرتك دفعت 50% يبقى في نسبه خصم. لو دفعت 100% بيبقى طبعا في نسبه خصم. بس نسبه الخصم دي اللي بيحددها المالك بتاع المشروع، انا ما اقدرش اتكلم فيها. تمام. دي المالك هو اللي هيتكلم فيها. يعني اللي يدفع 25% غير اللي يدفع 50 غير اللي هيدفع 100%. كل واحد بالظبط ليه خصم يعني. طبعا لو دفع كاش له خصم طبعا. اكيد طبعا. بس الخصومات دي اللي بيحددها صاحب المشروع. وبتسلم حضرتك الحاجه متشطبه سوبر لوكس على المفتاح، والاسانسير شغال، وحمامات السباحه شغاله، كل شيء شغال. كله شغال بالظبط. والجراج شغال وكل حاجه. بالظبط. في حاجه بس اخيره هقول لك عليها. اتفضل. في هنا بندفع 10% من قيمه الوحده وديعه صيانه. وديعه الصيانه دي بتدفع مره واحده في مدى الحياه، ما تدفعش حاجه تاني خلاص بعد كده. 10% من قيمه الوحده. من قيمه الوحده. وطبعا دي احنا مش بناخدها، دي بيبقى بتعمله بعد كده اتحاد ملاك وبيطلع فايده تصرف على المشروع وهكذا. بالظبط. البنك عشان يطلع منها فوائد. بالظبط. تصرف على المشروع. بالظبط. عشان يلاقي خدمه كويسه ويفضل المشروع زي ما هو جميل وفي امن وفي طبعا امن وحراسه وهاوس كيبنج، كاميرات مراقبه، تليفونات. كويس جدا. انتركم في محلات تجاريه تحت عنك. بس ده بره البوابه مش بره البوابه. بره البوابه. سعر المتر فيها كام؟ لا لسه برضه ما اعرفش، المالك هو اللي يقول لك عليها. بازارات، هتبقى بازارات يعني. بس هم بيستهدفوا ان هم يجيبوا براندات يعني.
يعني مش عايز يجيب اي حد في المكان يعني، فاهمني؟ براندات عايز بالظبط. يجيب بنك مثلا، محل زي كوستا، بيتزا هات، مش بالظبط يعني عايز يجيب حاجات بالظبط جامده يخدم المكان برضه. بالظبط. أيوة. وفي نفس الوقت عشان تحافظ على المشروع يعني. على العموم احنا شاكرين جدا لزوم تحت امرك حضرتك، يا باشا، تحت امرك. فرصه سعيده جدا، أنا أسعد يا باشا. ونتمنى لكم التوفيق، اللهم امين يا رب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.